طيط طيط ماشينا جت العودة تدينا، طيط طيط ماشينا جت العودة تدينا. 1 2 زبيدة، 3 4 ربيعة، 5 6 6 7 8 يمينة، 9 10 10 11 12 11 12 11 12. نعيمة نوضي نوضي، حلي الباب للعسكري، عسكري بوشاشية طلق مرتو باهية. نعيمة نوضي. Bonjour، جمعة مباركة. أنا في la plage، أنا في مستغانم. Bon، هادية نارسيس وايت اللي ما نهضر لكم عليها، la crème éclaircissante au même temps تبيض المناطق الداكنة وزيد تاني ت protéger la peau من أشعة الشمس. مع بنتي blonde وراهي مسكينة محروقة، حندير لها هذه mais حندير لها couche خشينة باش ما تحرقهاش الشمس، surtout هذا الوقت اللي رانا فيه. Bon، طريقه الاستعمال، خلطوه مليح. كي ديروا في وجهكم تحب يبان effet naturel، ما تكتروش، ديري في يدك ومسحي. Mais نجواني حندير لها بزاف باش الشمس ما تكملش تحرقها، parce que راهي متشلفطه، راهي محروقه. وحتى البارح كي حبطت ل Alger رحت جبت قرعه وعاودت باش démarr ينا لمستغانم، parce que في البلج ما ديتهاش، نسيتها. Merci la بيدور، يعني تهليتو فينا. شوفوا les pizzas تاعهم شحال شابين، شوفوا شوفوا les pizzas تاعهم يشهوا، الله يبارك. عيطت لهم جابولي، command يت جابولي حتى la plage، جابولنا الفطور. هذه الحاجة اللي عجبتني فيهم، نقولها merci. Même la plage familiale ما نقدرش نوري لكم سو من راني م côté تاع les familles، mais شغل قاسمين والبحر قاسمين، وجهه تاع les jeunes وحدهم وجهه تاع les familles وحدهم. Même ناس مستغانم جايين ouverts ماشي complexés. عجبني الحال بزاف مع ناس مستغانم. Les filles، لو كان نقول لكم امبارح كي درت les stories هضرت على خويا، دبروا لي numéro تاع الحبس وعيطت لهم ماما صباح وسقساتهم على خويا وقالوا لها بلي نقصوا له 20 شهر، سما خويا بقى له 3 شهور ويخرج. راني فرحانة بزاف، وان شاء الله نهار السبت كي نروحوا ليه نزيد ن confirmer ونقول لكم ميرسي على كامل الدعاء نتاعكم، ميرسي على كي وقفتوا معايا في les messages الشابين هادوك، ميرسي على كلش. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يفرج على كل واحد ان شاء الله. وكاين منكم اللي البارح كي هضرت على خويا وعلى القضية تاعو بداو يقولوا لي ماشي على جال المخدرات، سمعنا على جال المخدرات. Non، شوفوا انا ما نحبش نجي هنا نبرأ لكم نفسي، نبرأ لكم خويا ونهضر لكم ونقول لكم بلي ما كاش منها واش هضروا وما كاش منها واش قالوا. هذيك بالك بكري ما كنتش نعرف صلاحي وكلش، mais انايا دوكا الشخصية تاعي زادت ولات قوية اكثر. Je m'en fous الناس واش هضرت، وشوفوا في الحكايات هادو كامل اللي صراولي 80% الهضرة اللي كانت تدور كامل خرطي. Mais انا ما نجيش لهنا باش نبرأ لكم نفسي ولا نبرأ لكم خويا ولا نحكي لكم كل التفاصيل، نقول لكم افهموها كما حبيتوا. المهم حاجة ماشي انا هدرتها ما كاش منها، هذه هي كما يقولوا. حاجة ما سمعتوهاش مني فيما يخص انا ولا خويا ما كاش منها. ماشي تسمعوا الناس واش يهضروا وتامنوا الناس، الناس ماهيش عايشه معانا. هذه هي الهضرة باطل، ولو كان جات الهضرة بدراهم واحد ما يهضر هضره ما يعرفهاش. وهذه هي حبيباتي، انا ما يهمنيش واش يهضروا الناس، يهمني انا على بالي واش كاين، هذاك هو l'essentiel. الناس كيما حبت تفهمها تفهمها، كيما حبت ترياجيها ترياجيها، و je m'en fous واش يهضر الناس. انا المهم نعرف نفسي، نعرف العائلة تاعي، هذاك هو الصح. وانا خويا لو كان جا صح سرق الناس ولا عاد الناس ولا راهو في الحبس ماشي في الباطل، صدقوني ما نهضرش كاع عليه، ما نهضرش عليه ونحشم déjà نقول خويا. Mais هذه هي خويا صح بريء، والحكاية هذيك اللي كانت تدور بلي دخل على المخدرات ما كانش كاع منها، و déjà les preuves لو كان دخل على المخدرات ما تقيسوش la grâce. هذه هي. وكاينين نعرف على الناس رجالهم خاوتهم داروا stage، وكاين يجوزوا ال BEM وجابوا ال BEM، كي دخلوا على جال la drogue ما قاصتهمش la grâce. هذه هي. هذيك حنا العصا حلاوة البحر المحاجب ولي بيني.